السلام عليكم ورحمة الله. معكم أستاذ حمزة، واليوم إن شاء الله غادي نحاولوا نشوفوا لي زابليكاسيون تاع الريجيم لينيير. حنا باقيين بطبيعة الحال مازلنا في لي زومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي. الوغ في لو ريجيم لينيير ديجا قلنا بأن l'amplificateur il peut fonctionner suivant deux régimes, soit dans le régime des linéaires ou bien dans un régime اللي كنسميو régime non linéaire. Régime linéaire, la sortie peut prendre une infinité des valeurs entre moins VSH et plus VSH, alors que dans le mode non linéaire, c'est-à-dire dans le mode de basculement ou bien dans le régime de saturation, la sortie ne peut prendre que deux valeurs, que ça soit plus V saturation, soit moins V saturation. Et on va voir les applications sur le régime linéaire. Les applications, il y a les montages basiques, bien sûr. Alors, régime linéaire. Alors, le régime linéaire, quand le régime linéaire, c'est-à-dire une contre-réaction négative. C'est-à-dire la sortie de VS qui est liée, bouclée, avec l'entrée moins, l'entrée inverseuse. Très bien, il y a des applications. Qui s'appelle l'amplificateur inverseur. يعني كنعطيه واحد لو سينيال وكي امبليفي وكيقلبو هذا كيخرجو. هذه لوبيراسيون اللي كيرياليزي هذا لو مونتاج هذا. دونك كيتسمى امبليفيكاتور، انا نسميها غير انفيرسور. دو كيتسمى لامبليفيكاتور ولكن هذه المره نون انفيرسور، يعني كتعطيه ان سينيال في او دونطري كيكبرو ما كيقلبوش. المونتاج نيميرو 3 وهو لو مونتاج سويفر. هذا واحد لو مونتاج سبيسيال غنشوفوا ابري بان لو رول ديالو هو لادابتاسيون لامبيدونس، وغنعرفوا ابري شنو هي لا نوسيون دامبيدونس وما معنى ادابتاسيون لامبيدونس وشنو هو لانتيري دادابتي لامبيدونس entre deux circuits. Quatrième montage هو appelé l'amplificateur suiveur, l'amplificateur soustracteur. وبالنسبة للcinquième montage وهو le sommateur ou bien l'additionneur. Le sommateur. وفي هذا le sommateur كيلقى deux types. كاين un sommateur inverseur وكاين un sommateur non inverseur. صافي، يعني ملي كنشوف التوتال كنلقى هذا رقم 1، رقم 2، رقم 3، هذا رقم 4، هذا غنسميه رقم 5، هذا المونتاج نيميرو 5 وهذا المونتاج نيميرو 6. كل واحد غادي نرسمو لكم هنايا. et on va après exprimer sa sortie en fonction de ses entrées. هذه هي l'idée. c'est-à-dire نطلقوا من الناس من l'idée ديال ان l'amplificateur il est parfait, c'est-à-dire V plus égale à V moins. on applique les lois électriques اللي ديجا قرانا في لي فيديو القدام، soit diviseur soit théorème de Millman soit théorème de superposition. كنلقاو V plus كنلقاو V moins، كنديروا ليغاليتي، كنعزلوا لا سورسي في جي، كنعزلوا لي زونطري في جي، سالينا. بيان سور خاصنا نكتبوا على هذا الشكل، خاصنا في الاخر نحاولوا ما امكن نكتبوها. المهم هذه سي با اون فورم اللي هي جينيرال، مي في اس راه ايكال واحد لو غان ا في ياك فوا واحد لونطري في ها لا سورتي ها لونطري وبيناتهم هاد افي. هاد افي كتسمى لامبليفيكاسيون. هذا راه غابيل هادشي حتى كاع درناه في لي فيديو القدام. لامبليفيكاسيون صافي. اما كتسمى لامبليفيكاسيون اما كيتسمى لو غان، كاين اللي كيسميه عاوتاني التسميه هادي اون طونسيون. صافي ما عندوش وحده. علاش؟ حيت افي شناهي؟ افي اللي بغيت افي راه هي لا سورتي دي باغ ديفينيسيون لا سورتي على l'entrée sans unité ما عندهاش وحده هذه. الوغ غنبداو بواحد غنشوفوا الانفيرسور، غنشوفوا النون انفيرسور، غنشوفوا السويفر وغنشوفوا هاد لي 5. مونتاج نيميرو 1 اللي هو l'amplificateur opérationnel inverseur. c'est-à-dire قلنا كنعطي واحد لو سينيال دونطري في او نقدروا نسميوه في 1 على حساب لابليكاسيون، حساب ليكزيرسيس، وكيدير لي اون امبليفيكاسيون اي ابري كيقلب. دونك لو مونتاج اي لو سويفون. نحط لكم هنا لو مونتاج. دونك هذا هو لامبليفيكاتور، هنا الموان هنا البلوس. بيان سور حنا عندنا ريجيم لينيير، يعني خاصني اون كونتر رياكسيون نيجاتيف، يعني لا سورتي غندخلها في واحد لا ريزيستانس غنسميها R2
وغندير الموان. هنا غنجيب عاوتاني اون ريزيستونس هنا غنابلي R1 ياك. وهنا بيان سور هذه لا سورتي في اس ياك. الوغ واحد القضيه ما معنى امبليفيكاتور انفيرسور، يعني لونطري ديالي هنا كتكون اونطري وحده اللي كتكون في هذا الامبليفيكاتور، كنعطي اونطري وحده بيان سور انفيرسور يعني غتكون لاصقه مع البورن موان، يعني في او غتكون داخل هنا لونطري ديالي ها في او بيان سور راه في او دو تي، وهاد البلوس كتمشي لاماس نيشان دافخين فين ايبسيلون، ايبسيلون هي هادي وبيان سور لومبليفيكاتور اي بارفيت. دونك عقل الا عطاك لو مونتاج راه بيان سور لي كيسيون اللي كيسولك عليهم راه باينين. السؤال الاول كيقول لك كاين لو مود دو فونكسيونمون، كتقول لي لينيير. الا قال لك جوستيفي فوت ريبونس غتقول لي جوج حوايج، غتقول لي اما لا سورتي راه لي مع البورن موان، اولا تقول لي ريجيم لينيير كار il s'agit d'une contre-réaction négative. صافي كذلك عاوتاني يمشي معك بعيد يقول لك دوني لو لون دو سو مونتاج، خاصك تكون عارفو نتايا. غتقول عندي اونطري وحده ولاصقه مع الموان وريجيم لينيير، دونك هذا درت ان امبليفيكاتور انفيرسور. لا كيسيون اللي مهمه من هادشي كامل وهي اكسبريمي لا سورتي، ما عنديش شي كولور اخرى مالوروزمون، لا سورتي في اس اون فونكسيون دونطري في او. اكسبريمي هادي بدلاله هادي وحاول تكتبها على هذا الشكل في اس ايكالا واحد ا في فوا في او. باش نجاوب على هاد لا كيسيون كنطلق من الناس كنكتب بحال هكا. عندي ديجا انا امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي يعني ايبسيلون ايكالا فيرو. شنو هي ايبسيلون؟ غنكتبها لكم هنا. ايبسيلون هي في بلس موان في موان، يعني في بلس موان في موان ايكالا فيرو، يعني في بلس ايكالا في موان. تقدر كاع تبقى انت عاقل على هذه بركه عليك صافي. قول لي امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي cela implique v plus égale à v moins. Maintenant, il suffit de déterminer l'expression de v plus et l'expression de v moins en utilisant les théorèmes et les lois généraux qu'on a déjà étudiés dans les précédents vidéos. D'accord? Alors, غنى v plus. كنلاحظوا هنا بان v plus لاصقه ديجا مع لا ماس، يعني v plus égale à 0. 0 bien sûr 0 فولت، دار بوتونسييل au point v plus ودار بوتونسييل au point v moins. تري بيان. بغينا دابا في موان. في موان كنطرح السؤال فين هو بعدا في موان؟ رسمها في موان هي في موان هو هادشي هذا، في موان هو هذا الخط هذا صافي. شوف هنا كاينه في اس في اس في اس في اس، هنا لا هنا كاينه في موان، هنا كاينه في في هنا كاينه في موان. دونك في موان هو الطونسيون هذا غنرسمو انا في موان بارابور ا لا ماس، راه هاد لا ماس وهاد لا ماس وهاد لا ماس. الوغ في موان شحال من جينيراتور كيخوي في في موان؟ كنقول بهذا الترم مش عقلوا عليها. عندي لو جينيراتور في اس ها هو غيدوز من هنا ياك. قلنا بيان سور هاد الطريق ما يمكنش تدوزو على الطريق، هاد الطريق ممنوع عادي. خاصني صراحه نشري واحد الماركور غوج باش يبان لكم كثر، كنبغي نشريه وكننسى. دونك لاحظ معايا في اس راه عنده واحد الطريق غيوصل لهاد النقطه هادي، هاد البوان هادي، هاد البوان اللي سميتها في موان بلا ما يدوز على المثلث. ها غيدوز اترافير ار 2. دونك في اس كيخوي في موان. دونك ها هو عندي البروميير جينيراتور. شنو قلنا ملي كيكون عندي ان سول جينيراتور كنديرو ديفيزور، الا عندي دو جينيراتور كنديرو سوبربوزيسيون، الا عندي ثلاثه الفوق كندير ميلمان. بطريقه بسيطه. شوف دابا هذا واش كيقدر يخوي في موان بلا ما يدوز على المثلث؟ وي سي فري تا هو غيخوي من هنا، غيجي من هنا ياك وغيدوز على ار 1 وغيوصل ليا لفي موان، غيوصل هنا صافي. يعني بجوجهم كيخوي في موان. يعني عندي دو جينيراتور، يعني اوتوماتيكمون بوغ ديتيرميني في موان خاصني نستعمل سوبربوزيسيون ولا ميلمان. لا بلوس سامبل هي ميلمان. كنالتيرنيو كنانفيرسيو. ميلمان سوبربوزيسيون اش كتقول لي؟ كتقول لي بغيتي في موان غتشد في اس، هذا الطونسيون في اس، هذه راه في اس هذه صافي. غتشد في اس غتضربها في ار 1، غتشد في اس غتضربها في ار 1 ياك، زائد في او غتضربها في ار 2، زائد في او في ار 2، وغتقسم على المجموع ديال لي ريزيستونس على ار 1 بلس ار 2. هذا الدور دابا ديال لي فيديو القدام دافين لا بارتي نيميرو 2. هذا هو الدور تاع لا بارتي نيميرو 2 لا بارتي نيميرو 3. وما هادو باش تلقاو هادشي بيان سور شوفوا لي فيديو بارت 2 زائد بارت 3 صافي. الوغ واش غنحبس هنا؟ لا، ها لوبجيكتيف ديالي هو في اس اون فونكسيون دو في او، لا سورتي اون فونكسيون دونطري. غنمشي دابا ليبوتيز ديالي، غنرجع لهنا. انا ديجا جو سي كو في بلس ايكال في موان، يعني هادشي عندي دو كولور صراحه مشكل، يعني هذا كيساوي هذا، يعني هادشي كيساوي زيرو. سولا امبليك ان في اس ار 1
زائد في او R2 على R1 زائد R2 إيكال زيرو. إذا عندي A على B تساوي صفر، هذا اش كيعني؟ هذا كيعني بأن B تخالف صفر، المقام ميمكنش يساوي صفر وكاين البسط إيكال زيرو. يعني هذا الفوقاني ولا غيبقى يساوي صفر، أما المقام ميمكنش يساوي صفر. متفقين؟ يعني غتبقى لي شحال؟ غتبقى لي هاد لو تيرم، هاد لا كونتيتي اللي هي اللي ممكن تانيلا، يعني في اس فوا R1 زائد في R2 إيكال زيرو. أنا اش باغي؟ باغي لا سورتي هنا، دونك لا سورتي غنخليها في بلاصتها، هادشي غنخليه هنا، ها هي في اس فوا R1 إيكال، وداكشي غندير الجهة الأخرى موان R2 فوا في. دابا غنشد نقطة على R1، دونك غتبقى لي في اس إيكالا ناقص R2 على R1 فوا في. فوالا ها هي النتيجة الفينال. صافي، هانت R1 خدمت عليها. الوغ هادي شناهي؟ الوغ في هاد الحالة شنو نعرفو حنا؟ كنعرف بأن في اس تكتب على شكل A في فوا في او. الوغ دابا فين لومبليفيكاسيون؟ لومبليفيكاسيون هو هاد لو تيرم اللي داخل هنا. اش درنا؟ يعني باغ ايدونتيفيكاسيون، باغ كومباريزون ما بين هاد ليكواسيون اون بو دير كو لو غان كو A في. وصراحة كاع ما كيطلب منك هاد A في ليكزامان، كيقول لك هو اكسبريمي في اس، يعني حدو حد هنا فان. صافي هنا فان ديال لا كيستيون. مي المهم تكون عارف هادي راه شي مزيان. يعني باغ ايدونتيفيكاسيون هاد في اس هاد في اس هاد في او، يعني هادشي اللي بقى هو A في. دونك موان نكتبها لكم هنا موان R2 على R1. اول حاجه كتلاحظ شنو وهو ان هاد لو غان الي نيجاتيف. علاش نيجاتيف؟ حيت هو سميتو انفيرسور. صافي، و R2 بالاوم و R1 بالاوم، يعني الاوم على الاوم ما عندهاش وحده. وديجا قلنا بان هاد A في هذا، راه قلنا بان هاد A في هي في على في او وراه سون زونيتي. صافي، بمعنى اخر اش كيوقع؟ شوف اش كيوقع. كنجيبو واحد لو سينيال في او كنضربو في R2 على R1، يعني كيكبر كنضربو في واحد الموان باش نقلبو، حيت امبليفيكاتور انفيرسور. لومبليفيكاسيون كدار بالكوفيسيون R2 على R1 والانفيرسيون كدار بلو سين موان، هذا كيخرج. صافي، نون انفيرسور هذا رقم جوج. حنا قلنا كاينين سته اللي كاينين هنا، كاينين سته لي مونطاج، سته لي زابليكاسيون. درنا الاول، دابا غنشوفو الثاني. حاولوا نرسموا الثاني. ديجا واحد القضيه ما معنى نون انفيرسور، يعني في هذا المونتاج هذا كتكون عندي اونطري وحده ولكن لاصقه مع البلوس. صافي، راه هاد في اس لاصقه مع الموان، هذه باش نديروا لا كونتر رياكسيون نيجاتيف. صافي، يعني الا عندك واحد لو مونتاج وعندك اون كونتر رياكسيون نيجاتيف، هذا اول حاجه خصو يكون ريجيم لينيير، ياكل لا سورتي راجع للموان. عندك اونطري وحده ماشيه للبلوس، صافي راه هذا سي ان امبليفيكاتور non inverseur dans la fonction amplifié mais non inversé le signal. هي كي امبليفي سينيال وكيخرجوا. نحطوا له مونتاج ديالو. دونك هنا عندنا الموان، هنا عندنا البلوس. دو ميم اول حاجه خاصني نكريها وهي لا كونتر رياكسيون نيجاتيف. ها هنا عندي R2، هنا عندي لا سورتي في اس، ياك هنا غنجيب واحد لا ريزيستونس R1، وهادشي بيان سور غيمشي ديريكتومون لا ماس. ولكن في او غتكون داخله، واحد معايا، في او غتكون داخله البلوس، يعني في او غتكون داخله هنا على لونطري ديالي هي. صافي، بيان سور الي بارفي. هاد لانفيني واخا ما نديرهاش ماشي مشكل. يلا نفس العمليه عاوتاني. اش بغينا؟ في اس بدلاله في اون فونكسيون ديال لا كيسيون. مناش غنطلق امبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي، سيتادير في بلس ايكال في موان. كنمشيو نقلبوا على شحال كتساوي في بلس، او كنمشيو نقلبوا على شحال كتساوي في موان. في بلس راه ما كتساويش زيرو هنا، راه كتساوي في او. قبيله راه كان بحال هكا الخيط، شوف كان عندك هذا الخيط نازل نيشان لا ماس لي ديريكتومون، اما هنا لا، هنا عندك واحد لا فلاش. شوف الاختلاف، راه كاين اللي كيتلف هنا، واخا هادشي اللي كاين اللي غيقول لك هذا اش كيقول هادشي دليل، لا راه كاين اللي كيتلف هادشي. الو هذه هي في، ها في هو شوف عنده فلاش، هذا جينيراتور هذا، متفقين؟ يعني في بلس راه كتساوي في او داخل في او، دونك في بلس ايكال في او. خاصني في موان. شنو قلنا هذا الطريق ما خاصنيش ندوز عليها. صافي، حيت نورمالمون كيجي سو فورم دان سيركوي انتيغري في 8 بروش. صافي، كيكونوا المهم من 0 من 1 حتى ل 7، من 1 حتى ل 8، وكل متفقين كاين البين 2 ديال الموان، بين 3 ديال البلوس، لا سورتي هي 5.
المهم كيجيو سو فورم دان سيركوي انتيغري. حنا ما يهمنا دابا بور لو مومون نشوفوا في لي بروجي اونكادري صافي. دابا الفي موان نورمالمون فينو البوتونسيال في موان؟ البوتونسيال في موان هو هادشي اللي كاين هنا، ها هو هادشي اللي كاين في هاد البلايص هذا هو في موان. انا غنرسمو هنا، هذا هو في موان. يلا سؤال، شنو هما لي جينيراتور اللي كيخويو في موان؟ يلا بيان سور اول واحد هو في اس نيش مزيان، هذا مزيان غيجي من هنا ياك، هو غيجي من هنا وغيدوز على ار 2 وغيوصل لهاد النقيطه هذه وما دارش على المثلث. ناخذ ولا ما ناخذوش؟ ناخذ. واش كاين شي جينيراتور اخر؟ ما كاينش صافي. علاش؟ حيت في او الا بغى يطلع خاصو يدوز على المثلث. في او ما غناخذوش، ما يمكنش. فاهمين؟ في او ما كيخويش في موان، في او عنده علاقه بالبلوس فقط. فاهمين؟ وهذا راه فيرو، هذا راه فيرو، متفقين؟ هذا ماشي جينيراتور هذا. يعني ان سول جينيراتور واش خاصو يستعمل؟ خاصو يستعمل ديفيزور دو طونسيون. هنا هاد في موان نقدر نلقاه بدو ميثود، نقدر نلقاه بالديفيزور ونقدر نلقاه بالسوبر ونقدر نلقاه حتى بمينمان. بيان سور غتمشي بديك لا ميثود اللي قلت لك انا تاع ان سول جينيراتور خاصو يستعمل ديفيزور، سي فري، مي كاين الديفيزور ما كيبانش لي هنا. متفقين؟ كاين اللي خاصو بحال دابا انا بان لي الديفيزور مع كثره الخدمه كيبان لي، كاين اللي ما غيبانش لي، كاين اللي خاصو يشد هذا الشيء ويعاود يحطو هنايا عاد يبان لي الديفيزور. دونك انا حاول ما امكن تبعدوا الديفيزور، حاول ما امكن انت تكري ان دوزيام جينيراتور. ما كاينش انا نعتبرو انا دوزيام جينيراتور ما كاينش وتخرج لي دغيا. حنا غنخدمو دابا بدو ميثود. متفقين؟ غنكري ان دوزيام جينيراتور باش نبعد على الديفيزور ونمشي سوبر بوزيسيون كتبغي دو جينيراتور اولا ميلمان. حنا بيان سور كنقولوا دو جينيراتور يعني سوبر، ثلاثه الفوق خلينا الميلمان بحال قلتي قسمنا لهم لي طاش. الوغ لقاو شوف معايا دابا في موان غنلقاها بدو ميثود، غنلقاوها بالديفيزور اسيدي دو طونسيون ولقاوها بسوبر بوزيسيون. صافي. Alors نشوفوا بعدا بالديفيزور. Alors V- en utilisant le diviseur de tension et en considérant que le seul générateur qui débite dans la maille هو VS. مزيان. فين لا مايل غنخدم بها؟ لا مايل عندي بالغرض هي غتجي من هاد لا مايل. واحد القضيه كنقول مايل يعني من ماس لماس. هانت غنطلق من هاد لا ماس ياك متفقين، وغنجي من هنا وغندوز على R1 وغنرجع لاماس. هذه هي لا ماي اللي عندي بالغرض، غنشدو ونحطها هنا. شفتوا علاش il faut essayer de ne pas travailler avec le diviseur لانه ما غيبانش لك. كاين اللي كيبان لي رابيدمون مع المده غيبدا يبان لكم. شوف غناخذ لا ماي اللي عندي بالغرض. اش عندي هنايا؟ عندي لا ريزيستونس R1 ياك، مورا لا ريزيستونس R1 عندي هنا واحد لا ريزيستونس R2. هادشي نازل هنا عاد كنلقى في اس ياك ها ماس. شنو البوتونسيال في موان اللي كنقلب عليه؟ هو هاد البوان هادي اولا هو هادشي كامل، هو هادشي هنا فين كاينه في موان بارابور على ماس. هاد الخيوطه غنحاول نقادهم. هذا الخيط هذا نقدر نلعب به كيف ما بغيت. هاد الخيط غنقص منه، هاد الخيط هذا شوف، هاد الخيط غنقص منه وفي اس غنطلعه هنا عند الحق. الخيط هذاك ماشي مشكل، اللي ما عنديش فيه الحق هو الحيد ار 2 ولا ما يمكنش. هاد الخيط هذا هو غنطلعو الفوق. شوف هاد الخيط بحال قلتي غنجبدو ونطلعو الفوق ما كاينش مشكل. دونك غنحيد هاد ار 1 من هنا، كلشي غنحيدو وهادشي غيطلع الفوق. هنا تولي بحال هكا الشكل. شوف هنا غتبقى عندي ار 1 ياك، وهنا بيان سور كاين لا ماس. هادشي اللي ولا دابا ياك ولا لا؟ وفين في موان غتبقى بيان سور هي هاد البلاصه هادي. اش درت دابا انا؟ ما درت والو، غير الخيوطه قاديتهم صافي. غندي نسامبليفي كثر. هاد لا ماس نقدر نقص منه جوا هاد الخيط هذا زايد هاد الخيط هذا يرجع لا ماس هنا. في موان جات ما بين هاد النقطه وما بين لا ماس. هاد النقطه انا هذه غنسميها ا. شوف في موان جات ما بين او لا ماس. واش في موان ممكن تكون هي هادي؟ هي سيدي ممكن تكون هي هادي. علاش؟ حيت حتى هاد البوتونسيال جا ما بين او لا ماس، حيت هاد لا ماس هو هاد لا ماس. يعني في موان الحقيقه ديالها راه الي او بورن دو ار 1. غنحيد في موان دابا من اللي كنقلب عليها انا. في اس هاد النقطه غنسميها بي باش تساعدني. شفتوا علاش خاصك تبعد على الديفيزور؟ مي راه كاين اللي كيبان لي راه ماشي ما ديروش، لا راه مزيان. دابا غير دابا بي شنو الحل؟ في اس شاده ما بين بي ولا ماس. واش ممكن تكون في اس هي هادي؟ ممكن تكون هي هادي. هيا عاوتاني لا فليت كتشوف بي ولا ماس. يعني هاد في اس اللي كاين هنايا راه هي لا طونسيون توتال اللي كاين ما بين ار 1 و ار 2. ها هو هادشي. دونك هاد في اس ممكن نحيدها منه. عرفتين شكون اللي قال لي شكون اللي خلاني نقول بان ار 1 و ار 2 ils sont en série؟ حيت لومبليفيكاتور بارفي وهذا كيعطيني بان اي بلس ايكال 0.
ما معنى اي بلس ايكال زيرو؟ اذا الكورون كان جاي من هنا راه كله غيطلع. الى الكورون كي فا ترافيرسي ار 1 سي لو ميم كورون كي فا ترافيرسي ار 2 ما غاديش تقسمش. علاش اي موان ايكال زيرو؟ حيت بارفي. حنا قلنا اونبلي اوبيراسيونيل بارفي جوج حوايج في بلس ايكال في موان و اي بلس ايكال اي موان ايكال زيرو اون بير. صافي. باش فكركم هذا بالديفيزور الطونسيون صغير وهاد الطونسيون كبير. الوغ دابا شنو هي في موان؟ بغيت نلقى في موان. شنو هي في موان؟ في موان شنو هي؟ غناخذ لا ريزيستانس اللي حدا في موان يعني هي ار 1 ياك، وغنضربها في الطونسيون توتال ياك. هادشي اللي قلت لكم في البارت في لا بارتي 2 رجعوا لها على لا سوم دي ريزيستانس على ار 1 زائد ار 2. دونك حنا لقينا في موان لقيناه بالديفيزور دو طونسيون. صافي. ولكن كيفاش بانت لي؟ ما بانش لي من الشكل نيشان، يعني قلبت على لامايل جبت لامايل وحطيتها هنايا وبديت كنقاد فيها حيد هاد الخيط قلت من هاد الخيط طلع هادي باش دائما نرجع لا فورم ديال الديفيزور. عقل راه بوغ ابليكي لو ديفيزور راه ماشي بالضروره ديما كيكونوا جوج، غير هما في اغلبيه تما في الباك ديما تلقاو دو ريزيستون، ممكن يكونوا ثلاثه اربعه، ولكن في لومبليفيكاتور دانستريمونطاسيون كتلقاو 3 كتلقى هنا ار 2 ار 3 ار 2. صافي. المهم غالبا هادشي اللي كيعطيو، راه ممكن يسميوهم كاملين ار 2 لا متفقين، وخاصهم يكونوا اون سيري. وحاجه المهم وهو ان لا فلاش تاع البوتونسيال اللي كتقلب عليه خاص يكون عنده ميم فلاش ديال يعني ميم ديريكسيون ou bien même sens que la tension totale qui alimente la totalité des résistances en série. صافي. دونك دابا في موان لقيناها هي هذه، لقيناها باش لقيناها بالديفيزور. علاش خدمت انا الديفيزور؟ حيت في لامايل عندي ان سول جينيراتور هو في اس هو اللي كيخوي. دابا واش ممكن نلقاه بسوبر؟ اييه، ولكن سوبر خاصني دو جينيراتور وانا عندي واحد. انا غنخلق لو دوزيام جينيراتور، انا غنصوب لو دوزيام جينيراتور. كيفاش غنصوب لو دوزيام جينيراتور؟ هذا الجينيراتور اللي ما كانش انا غنخلق واحد الجينيراتور هنا ولكن هو ما كاينش، غنسميه 0 فولت حيت اصلا كانت تما كانت انا ماس. دونك هو اصلا تما ما كاينش جينيراتور، انا صوب جينيراتور جديد فيكتيفانت 0 فولت راه بحال ما كاينش. جبتي شوف ما كانش جينيراتور وجبتي جينيراتور في 0 فولت راه بحال ما درتي والو، سي لا ميم شو. دابا اش غنولي نقول؟ دابا غنولي نقول بان في موان كيخويو فيها دو جينيراتور. الجينيراتور الاول هو في اس والجينيراتور الثاني هو 0 فولت. ها الجينيراتور الثاني كيخوي من هنا. صافي. دونك دابا عندي دو جينيراتور، دونك جو بو ابليكي ديريكتومون سوبربوزيسيون et j'alterne les résistances avec les sources de tension. ونبني عليه السلام. ها نشوف جي فات هاد لابارتي هادي. دابا شوف في موان لقيتها بالديفيزور دو طونسيون وجي كونسيديري كو في اس هو لو سول جينيراتور اللي كاين. دابا في موان غنلقاها اون يوتيليزون حيدت ليكسبرسيون مي معليش رجعوا لا فيديو اش بان لكم. دابا في موان غنمشي نلقاها بالسوبر بوزيسيون وانتم ديك الساعه شوفوا اللي بانت لكم حسن. اما تستعمل سوبر اما تستعمل مينيمال، لان حنا قلنا ملي كيكون عندي دو جينيراتور اما سوبر اما مينيمال. مي مينيمال غيتزادوا على جوج الصوره سوبر في البلاصه اون يوتيليزون لاستيوس اللي قلت لكم. دونك غنابليكيو ديريكتومون لاستيوس تاع لالتيرنونس. هاي يلا شنو في موان؟ هذا في هذا زائد هذا في هذا على المجموع، يعني في موان غنشوف تعطيني شحال. تعطيني هي في اس فوا ار 1 ياك زائد هاد زيرو هذيك 0 فولت فوا اش فوا ار 2 على ار 1 زائد ار 2. 0 في ار 2 راه هي 0. اش يبقى لي هنا؟ غتبقى لي في اس ار 1 على ار 1 زائد ار 2. وراه هادشي اللي لقينا بالديفيزور. الا رجعتي الا درتي واحد الا درتي بوز ورجعتي لا فيديو وشفتي كيفاش لقيت في موان بالديفيزور طونسيون غتلقى هذه بالضبط. يعني انت شوف انت تبان لك شنو اسهلهم هي السوبر بوزيسيون، ولكن خاصك انت تصاوب لو دوزيام جينيراتور سينو غادي يبان لك الديفيزور نيشان. دونك دابا عطيتكم انا لي دو كا و سي تا فو دو شوازير. صافي. المهم انا عندي لقيت في بلس ديجا هي في او ولقيت دابا في موان لقاها باش ما بغيتي انت. المهم في موان هي هذه. دونك دابا جو في افاسي هادشي صافي ونكتب في موان اللي لقيت. دونك شنو هي في موان؟ في موان هي في اس ار 1 على ار 1 زائد ار 2. اش كنعرف انايا؟ كنعرف بانه دونك جي فاس هاد لابارتي هادي
كنعرف بانه لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل بارفي، يعني في بلس ايكال في موان. شنو يعني هذا الشيء هذا؟ يعني هذا الشيء هذا كيساوي هذا الشيء، يعني في اس ار 1 على ار 1 زائد ار 2 ايكال في او. دونك دابا نخلي في اس ار 1 ياك. شوف راه كاين لي هادي باقي واحد فيها. شوف ا على بي تساوي سي، كذا كيتلف هادي عقل. الا بغيتي بي راه هي ا على سي، بغيتي ا راه هي بي فوا سي. صافي هادشي راه كاين اللي باقي كيتلف فيه. راه دابا المشكله راه البروبليم ماشي بروبليم ديال الاس اي، بروبليم ديال المات. راه اللي كيخدم المات مزيان ماشي شي مات داك المات اللي كتعرف، مات ديال الكاتريام اني، مات البسيط، يعني التعميم النشر التبسيط هاد الاختزال صافي كيجي داك الشيء بسيط. الوغ سي غيطلع هنا ياك ولا لا؟ شوف انا بغيت دابا بغيت ا هي بي فوا سي، يعني هاد الشيء، يعني هاد الشيء غنضربو في هاد الشيء. او باغدون الناس اللي افونسي راه كيبان لهم هادشي اش كيدير دابا، كيقول لك راه كيدير داكشي بعيد، مي راه معنا دي جون اللي باقا فاهم على قد الحال. دونك دابا بغيت انا في اس غنقسم على ار 1، دونك هي ار 1 زائد ار 2 على ار 1 ياك لو تو فوا في او. وغنكتب هنا دونك شنو في اس تكتب على شكل اش ا في فوا في او. فيني ا في هذه الحاله ا في هو هادشي، هذه هي لومبليفيكاسيون. دونك نقدر نجي هنا ونقول لي لومبليفيكاسيون ديالي راه هي ار 1 نكتبها هنا احسن، ا في راه هي ار 1 زائد ار 2 على ار 1. اش كتلاحظ بان ا في خرجت ليا بوزيتيف العكس ديال المونتاج رقم 1. علاش؟ حيت هذا نون انفيرسور، حيت في او، حيت هنا في او كتكون لاصقه مع البلوس، حيت في او كتكون لاصقه مع بلوس. يعني هذا اش كنا بيان سور وصلنا في لومبليفيكاتور نون انفيرسور، وصلنا لهاد ليكسبرسيون. اش كتلاحظ؟ دونك كي هي لا فونكسيون ديال هاد لومبليفيكاتور؟ كيشد في او كيضربها في واحد الكوفيسيون ا في ولكن بوزيتيف، يعني غير كيكبر كيخرجها ما كيقلبهاش. الوغ شفنا دابا المونتاج نيميرو 2، نمشيو دابا المونتاج نيميرو 3 اللي هو سويفور، لومبليفيكاتور سويفور. ديجا هو راه il fait pas d'amplification، دونك نقدر نسميه غير لو مونتاج سويفور نيشان. الوغ لو مونتاج سويفور الشكل ديالو باين واضح، كيتميز بانه هذيك لا كونتر رياكسيون ما با دو ريزيستونس، يعني في اس كتكون لاصقه مع المو وما كايناش لا ريزيستونس. الوغ لو مونتاج ديالو هو هذا، دونك هذا غادي نسميه دونك دابا شحال درنا دو مونتاج باقيين 4. الوغ مونتاج نيميرو 3 هو suiveur, le montage suiveur. Donc le montage est le suivant. هنا الموان، هنا كتلقى البلوس. شوف لا سورتي كترجع ديريكتومون للموان pour réaliser la contre-réaction négative, pour que mon amplificateur fonctionne déjà dans le régime linéaire. ياك وكتكون عندي اونطري وحده وكتكون داخل البلوس، هذا هو في. وهذه شناهي؟ هذه هي في اس. وهذا هو بيان سور الي بارفي. وهنا بيان سور هذا هو ايبسيلون. صافي هذا سي سامبل، نفس العمليه. يلا اش بغينا دابا؟ بغينا في اس بدلاله اون فونكسيون دو في او. الوغ غنمشي نلقى في بلس وغنلقى في موان. شنو هي في بلس؟ في بلس هي في او. شنو هي في موان؟ في موان لاحظ معايا شنو هي في موان؟ تبع في موان هي في اس، في موان هي في اس. اش كنعرف انايا؟ كنعرف بان في بلس ايكال في موان. علاش في بلس ايكال في موان؟ حيت لومبليفيكاتور اوبيراسيونيل اي بارفي. باش نعرفو بارفي كاين هاد لانفيني هادي، يعني بيان سور هذا كيساوي هذا. دونك من هنا نقدر نقول بان في اس راه تساوي في او. بمعنى اخر شحال كتساوي ا في؟ الا كتبتي ليكسبرسيون ديال في اس ايكال ا في فوا في او. ا في راه ايكال 1 ايكال 1 ماشي زيرو، راه كي كيقول لي زيرو. ا في راه هي 1 صافي. دونك لون با دومبليفيكاسيون، ما كي امبليفيش هذا صافي. بمعنى اخر هذا اش كيدير؟ هذا كيعطي لو سينيال كيخرجوا له كيف ما هو، ما كيقربش ليه، ما كيكبروا، ما كيصغروا، ما كيقلبوا، ما والو، كيف ما كيعطي ليه كيخرجوا ليه. اش تقول لي اذا يلا كاين لو رول ديال المونتاج اللي اصلا ما كيدير حتى عمليه، عنده واحد لو رول مهم. دونك في الامتحان الا عطاك هذا وقال لك كاين لو رول ديال لومبليفيكا ديال مثلا هذا غيسميه لك
هذا غيسميه l'amplificateur opérationnel parfait 1 AOP1 كيقول لك quel est le rôle ديال AOP1 غتقول لي c'est un montage suiveur dont la fonction est d'adapter l'impédance, l'adaptation d'impédance. Donc le rôle ديالو هو adaptation d'impédance. Ça fait. Alors, pourquoi on adapte déjà l'impédance? عقل شوف كان adapter l'impédance هذا لو تيرم هذا صراحه ما بغيتش ندخل فيه دابا. l'impédance راه هي زد كتكون بالاوم. بغيت نخدم معكم تنشوفوا نشوفوا l'analyse دي سيركوي ا كورون التيرناتيف يعني نشوفوا ديجا بالضبط نشوفوا الراديو دريفاتي هذا غنشوفوا هاد لا نوسيون دامبيدونس صافي. المهم ملي كنديروا هاد لو مونتاج après adaptation d'impédance كنلاحظوا بان لو مونتاج ديالنا كامل لو روندومون ديالو ولا كبير ياك و سيغما بيرت يعني لي بيرت توتال ولاو صغار. دونك l'idée يعني l'idée من انك تادابتي لامبيدونس بيان سور entre deux circuits هي augmenter le rendement diminuer les pertes صافي. مثلا بحال هانت مثلا عندنا هنا باغ اكزومبل واحد دو سيركوي مثلا ان سيركوي ار سي هذا سيركوي هذا ها لونطري ديالو هذه لونطري ديالو هذه السورتي ديالو وعندي هنا واحد السيركوي اخر سميتو سي ار. دونك هذا ديجا هذا سي ان فلتر باس بون نعرفوه من بعد ها لونطري ديالو ها السورتي ديالو صافي. دونك هذا ار هذا سي هذه غنسميها ار 1 هذه سي 1 المهم ار سي وهذه سي ار. ديجا هذا بوحدو اش غنشوفوا في لي فلتر في لا تي سي بيان سور هذا ديجا سي ان فلتر باس بو هذا ديجا سي ان فلتر باس او لي دو سون دي فلتر لي ما باسيف علاش حيت فيهم دي زيليمون باسيف ار سي. تري بيان دابا شوف الا نقدر شوف معايا اش باغي انا جو فو اتاكي لونطري ديال هاد ديال السيركوي نيميرو 2 هذا غنسميه السيركوي نيميرو 1 وهذا السيركوي نيميرو 2 جو فو اتاكي le circuit numéro 2 par le circuit numéro 1 يعني باغي نشد هادي نابليكيه هنايا نقدر ندير ديريكتومون هكا راه خدام ماشي ما خدامش وغيولي عندي يوليو هادو اون كاسكاد هاد لا ديسبوزيسيون كنسميها اون كاسكاد غتولي عندي هادي لونطري جلوبال في او وهادي لا سورتي في اس راه غير يخدم لو مونتاج ولكن اللي غنلاحظ بانه اشنو بانه لو روندومون ضعيف متفقين بمعنى اخر عندي لي بيرت كثار بمعنى اخر عندي لو كورون كبير متفقين. دونك اللي دي هنايا علاش شكون اللي خلى بان شو عطانا هذا لو بروبليم عطانا هذا لو بروبليم بان لامبيدونس ديال هذا السيركوي 1 هذه غنسميها هاي لامبيدونس ديال السيركوي 1 وهذا عنده اون امبيدونس ايكيفالون ديال السيركوي 2 هاد لي دو امبيدونس ماشي بحال مخالفين تخالف زد سي 2 فاهمين. دونك ملي كيكونوا لي امبيدونس اللي قلنا غنشوفهم هاد لا نوسيون غنشوفوا ابري ملي كيكونوا مختلفين دونك اوتوماتيكمون كيكون عندك لو روندومون كيكون عيان هنا راه بيان سور ابري ادابتاسيون هنا في هذه الحاله غيعطيك هذا غيعطيك بان لو روندومون غيكون صغير وسيغما بيرت ولي بيرت غيكونوا كبار صافي. دونك بور ريميدي ا سو بروبليم اش غنجي ندير بين جوج غنجيب السويفر ديالي السويفر غنجيبو هنا كيفاش غندير شو كندير هذه العمليه غنجيب السويفر علاش غنجيب السويفر لانه انا ما بغيتش نامبليفي غير هادشي اللي غيكون ولا غيدخل هنايا ولكن جو في ادابتي هاد لي زامبيتونس بحال قلتي غيوليو ايغو وهذا فا انجوندري لو في ان غيخلي لو روندومون يكبر ولا سوم دي بيرت غادي تنزل. دونك غنجيب لو سويفر ديالي هنا المهم هذه واحد الشرح مبسط لادابتاسيون دامبيدونس هذا لو سويفر ديالي هنا ها الموان ياك فوالا السويفر ديالي ها الموان ها البلوس ياك ولا لا. شوف هذا البوان كنجيبه هنا وهذا البوان كنجيبه هنا وهذا كيمشي للاماس وهذا كيمشي للاماس. دابا هذا السينيال اللي كاين هنا اللي غنسميه في اكس راه هنا عاوتاني كاين في اكس هذا لو سينيال راه هو هذا سينيال مي بيان سور لا مي بيان سور باقا خاصني هذه شي خصني نجيبها هنا فوالا هذه اللي خصني نجيبها هنا. دونك بيان سور هذا هو لو سويفور درتو ما بين لو سيركوي 1 وما بين لو سيركوي 2 بور ادابتي l'impédance entre le circuit C1 et entre le circuit C2 dans l'intérêt d'augmenter le rendement, diminuer la somme des pertes et en particulier les pertes de joule. Vous savez
les 3 premiers montages يعني l'amplificateur inverseur non inverseur suiveur نديرو دابا واحد الريكابيتولاتيف و لا بارتي يعني بالنسبه للسوماتور انفيرسور نون انفيرسور و سبستراكتور هذوك غندير لهم بيان سور فيديو خاص بهم. الوغ شفنا 3 دابا كونكلوزيون شفنا 3 بيان سور هاد لي 3 كاملين ريجيم لينيير. شفنا لامبليفيكاتور انفيرسور شفنا لامبليفيكاتور نون انفيرسور وشفنا لامبليفيكاتور سويفر. هاد لي 3 كاملين كتلقى داخل لهم ان سول جينيراتور انا كنسميه في او. غير في الانفيرسور كتلقى في او لي مع الموان وفي النون انفيرسور كتلقى في او لي مع البلوس وفي السويفر كتلقى في او لي ديريكت كتلقى في او بيان سور لي مع البلوس ولكن ما كتلقاش ديك لا ريزيستانس يعني كتلقى في اس لي ديريكتومون مع الموان. بيان سور حتى هنا راه كتلقى في اس لي مع الموان غير هنا بيان سور هنا كتلقى بمعنى اخر هنا كاينه لا ريزيستانس ار 2 وهنا كتلقى ديك لا ريزيستانس ار 2 ديال لا رياكسيون وهنا لا ريزيستانس هنا كتلقى با د ريزيستانس. هذا قلنا عنده واحد لو رول اللي هو سبيسيال. شنو لو رول ديالو؟ adaptation d'impédance. دونك هادشي اللي كاين اليوم. وبالنسبه للسوماتور والسبستراكتور غادي نشوفو بيان سور في لا فيديو الجايه.